تحياتنا لقوات الامن الوطني، زين، وتحياتنا للقوات الداخلية، زين، اهلا وسهلا، حياكم الله. اخوان، هاي الامن الوطني ترى حقهم لما يوصلون لهذا المستوى، وتحياتنا لهم وعاشتيتهم واهلا وسهلا بهم. والله هاي مبادرة حلوة من الامن الوطني والقوات الامنية، مبادرة حلوة هاي للشعب العراقي، لان الشعب مصخها حيل، مصخها هاي وصار غلط والعالم ما رضت على هذا. ومن ناحيتي انا يعني لغيت هذا النشر كله، النشر كله لغيته، وبعد لا انشر ولا اسوي مقاطع فيديو. وكفيلكم العباس، وتحياتنا للامن الوطني، ومناشده هاي الي خاصة انا لا اسوي مقطع ولا انشر، زين، راح الف راسي وانام. اخوان، كفيلكم العباس، ترى انا من ناحيتي لا ام ولا ابو ولا اخت ولا اخو، وقاعد انام بكرفان، انام بكرفان بعواشه، وعواشه كلها تدري بيها، انام بجملون، كرفان صغير انام بيه وفراشي، وما عندي انام بالشارع، وكاتلني البرد بيني وبينكم العباس، زين، وما حد الي، زين. وتحياتنا لكم شباب، وتحياتنا للامن الوطني، اهلا وسهلا بكم، فدوى قلبكم.